اجي سيدي نتعرفوا على بعض الشخصيات اللي تشهروا بزاف في مونديال قطر 2022. اول شخصية هو هذا الامير الغاضب اللي دار واحد ردة الفعل عالم بزاف، فراه انتشرت بزاف وخاصة في الصين. وثاني شخصية اللي كنعتبره هو اكثر شخصية تشهرت بزاف هو صاحب مترو this way. مترو مترو. الشخصية هو هذا السيد هذا نهار المقابلة ديال الارجنتين والسعوديه، فقال where is Messi. Excuse me, where is Messi? Where is Messi? Where is Messi? Messi down, Messi down, Messi down, Messi down, down. Anybody see واخر وحدين هو الجمهور المغربي اللي كان احسن جمهور يعني في هذا المونديال هذا، هو الجمهور الارجنتيني. ما نساوش الاداء.